يا أهلا وسهلا فيكم على قناتي على اليوتيوب MayaProMakeup. اليوم رح فرجيكم كيف بنعمل ميك اب صيفي بما انه الصيف على الابواب، وبتعرفوا انه بس يكون الصيف هون يعني الايفنتس، الاعراس، الطلعات، الدهرات كلها رح تجي ان شاء الله، رح تجي بعد هالقعدة بالبيت. اذا حابين تشوفوا كيف سويت هذا الميك اب الرايق الناعم بطريقة كتير سهلة وبسيطة، بليز خليكم عم تحضروني. اول شي رح نستعمل شي ليخبي العيوب، مثل اذا كان عندك حبوب او دارك سبوتس. انا عندي حبوب اسا اكتف اكني عم يعملوا لي مشكلة بوجهي، بس انا اسا عم باخد دواء كرمالهم. لحتى اخبيهم رح استعمل هيدي الكولر كوركتور من نيكس، ورح استعمل اللون الاخضر. ليش اللون الاخضر؟ لانه اللون الاخضر بيعكس اللون الاحمر. اللون الاحمر الموجود عندي على ماي اكني. وهلا رح اعطيكم نصيحة للبشرة الدهنية. هيدي الطريقة بتخلي الميك اب تاعولك يضلوا كل يوم، يعني كل اليوم بتخليه ما يتحرك ابدا، يعني ما يتزحزح من محله. فاول شي رح ناخد مويسترايزر. انا اوريدي حطيت مويسترايزر وحطيت SPF. من هون بنبلش لانه انا حطيت مويسترايزر اوريدي، رح احط translucent powder. هلا رح اجيب الترانسلوسنت باودر. مع هيدي البرش باودر وبروح على كل وجهي. برجع بجي بحط سيتنج سبراي، اي سيتنج سبراي عندكم اياه ما بيأثر، وبرش على كل وجهي. بعد ما ينشف السيتنج سبراي بحط برايمر. انا رح اجيب هيدا البرايمر من المكياج، ما بعرف اذا بتعرفوا هيدا البراند، بس هيدا البرايمر كتير منيح للبشرة الدهنية واللي عنده بورز كتير على المنخار وهون. رح اخد شوي وحط مطرح ما عاوزة حط، في حط على كل وجهي ما بيأثر. إذا بتشوفوا كيف عم بحطه للبرايمر شوي وبعدين بجيب الفاونديشن. أنا نقيت اليوم هيدا الفاونديشن من نيكس. هيدا الفاونديشن كانت ستوب وان ستوب فاونديشن من نيكس، هو مات فاونديشن او فول كفرج. وراح اجيب هيدا الالومينيتر من هدى بيوتي وحط 1 بامب منه فوق الفاونديشن يلي اوريدي حطيته ببلندنج برش. احلى طريقة لتحطي الفاونديشن هي انه تعملي تابينج، هي انه ارتبط هيك. ما تنسي تنزلي على رقبتك. بعد ما حطيت الفاونديشن رح استعمل الكونسيلر. رح استعمل هذا الكونسيلر من بنفيت يلي هو كيكلس كونسيلر in shade 4 number 4. حطه تحت العين، حط على التشين شوي، على الجبين كمان شوي بالنص. رح نزل على نص المنخار. نفس البرش رح اعمل بلندنج للكونسيلر. شفتوا كيف صار الكونسيلر مع الفاونديشن مختلف، مش مبين انه في فرق، يعني مدموج اثنيناتهم سوا مع بعض. هذا اللي بدنا اياه نحن كرمال ما يبين انه عاملين شي اوفر.
وهلا رح اجيب الباودر فاونديشن من كات 1 دي in shade medium 56. وهلا رح اجيب لوس باودر من مايبلين يلي هو فيت مي باودر. هيدا الشيد هو لايت لتحت العيون. وهلا رح اجيب هيدي الباليت من نيكس، هي الكونتورينج باليت تاعيتون، ورح استعمل الاربع شيدز الموجودين هون لحتى اعمل الشيد اللي بدي اياه. وانا وعم بطلع على النوز رح روح دغري على العين لايك مثل هيك. هلا رح اخد هيدي الباليت من كولر بوب، ورح اخد هودي الالوان اورنج مع هيدا. رح اخد هذا اللون وحطه بنص جفني، رح اخده باصبعي. وهلا رح استعمل الاليمينيتر لحتى احطه على التشيك بون. وهلا رح اخد الهايلايتر باليت من ميلاني كوزماتكس، ورح اخد اللون اللي بالنص، ورح ارجع اجيب هيدي التري بلاش من اناستاسيا بيفرلي هيلز. رح استعمل هيدا البيتشي كولر. هذا اللوك مناسب اذا فيكي اذا بدك تحطي لاشز او ما بدك تحطي لاشز. رح احط لاشز انا بس كرمال كمل اللوك. وهلا رجعت لكم حطيت رموش، عملت حواجبي وحطيت لبستيك. رح اقولكم شو استعملت لللبستيك. استعملت هيدا الاورنج كولر من كريستال هارتس كوزماتكس ان شيد الاني. هيدا هو اللون كتير حلو للصيف. وحطيت فوقه من هذا الليب جلاس. وما ننسى نحط سيتنج سبراي بالاخر لحتى يثبت الميك اب. بتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم وتكونوا حبيتوه كتير. اذا حبيتوا الطريقه اللي استعملت فيها البرودكتس اللي حكيت فيها اللي علمتكم فيها، بليز اعملوا سبسكرايب واعملوا لايك للفيديو واعملوا شير اذا بتحبوا، واعملوا كومنت اذا حابين تشوفوا شيء جديد مني او شيء محدد مني with the next video. من هسه لوقتها please stay safe, stay home. وهلا في لكم باي و have a good day or a good night. Bye.